صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. وعاجل جدا خبر مؤسف، عاجل اندلاع حريق هائل في مسجد بأسيوط. خبر قد أحزننا جميعا كمصريين. اندلع حريق هائل في الساعات الأولى من صباح اليوم الأربعاء بمسجد الشيخ علم الدين الرباط في مدينة منفلوط، مما أسفر عن احتراق محتوياته. وتلقت مديرية أمن أسيوط إخطارا من مأمور مركز شرطة منفلوط يفيد ورود بلاغ من النجدة بنشوب حريق هائل في مسجد الشيخ علم الدين الرباط بمدينة منفلوط. وانتقلت قوات الحماية المدنية والإسعاف إلى موقع الحادث وتجري محاولات السيطرة على النيران. قد تكون الأضرار الناجمة عن الحرائق صغيرة أو لربما فقط مادية، إلا أنه في بعض الأحيان قد تسبب الحرائق المنزلية بمآسي لا تنسى. ولأن حياتنا وأرواح أطفالنا وعائلتنا هي أغلى ما نملك، علينا اتخاذ بعض التدابير الاحترازية التي من شأنها أن تبعدنا عن تجربة لا تحمد عقباها. لذلك قررنا في بيوت اليوم أن نضع بين يديك تقرير عن التعامل مع الحرائق المنزلية، الذي يشمل مجموعة نصائح لتجنب الحرائق المنزلية وكيفية التعامل معها، آملين بأن ننشر الوعي بخطورة مثل هذه الحوادث. أهم نصائح لتجنب الحرائق المنزلية: لا يمكننا الاستهانة بأعداد الخسائر البشرية والمادية التي تسبب بها الحرائق حول العالم، فقد يكون السبب الأكبر في ذلك هو قلة الوعي بأسباب ومخاطر الحرائق المنزلية، وعدم امتلاك الخبرة الكافية في كيفية التعامل مع الحرائق المنزلية. لذا فيما يلي سنسلط الضوء على أهم الأمور المتعلقة بحرائق المنزل. كيف يمكن تفادي حدوث الحرائق في المنزل في حالة نشوبها؟ ما هي مسببات الحرائق؟ هناك مقولة عربية شهيرة تقول: ومعظم النار من مستصغر الشرر، والتي تنطبق تماما على أسباب الحرائق المنزلية التي قد لا تخطر في بالك. فإن كنت تبحث عن كيفية تجنب الحرائق المنزلية، عليك معرفة مسببات الحريق أولا، وهي التدخين في غرفة النوم. أعقاب السجائر هي من أكثر العوامل التي تؤدي إلى حرائق المنزل. قد تكون أعقاب السجائر أحد أخطر مسببات الحريق في المنزل، فيكاد لا يخلو بيت من المدخنين. والأمر الخطير في أعقاب السجائر هي أنها قد تبقى مشتعلة لأكثر من ساعة، مما قد يتسبب بحريق كبير في المنزل في حال تلامسها مع الأقمشة أو السجاد وما إلى ذلك من أساس في المنزل. لذا من المهم جدا تجنب التدخين في المنزل أو التأكد من إطفاء السيجارة بعد الانتهاء من تدخينها. الأجهزة الكهربائية: تمثل الأجهزة الكهربائية مصدر خطورة في بعض الأحيان، فقد يكون فيها خطأ مصنعي أو ربما تتعرض لماس كهربائي بسبب الضغط الهائل الذي يتعرض له محول الكهرباء الرئيسي بسبب إشعال الكثير من الأجهزة بشكل متواصل، بالإضافة إلى درجات الحرارة العالية التي تشكل خطورة على الأجهزة الكهربائية. يتوجب علينا التأكد دائما من عمل صيانة دورية لأجهزة المنزلية كسخان المياه وأجهزة التكييف والفرن وغيرها، فهي من أسباب الحرائق في المنزل. وهذا نقلا عن صدى البلد. خبر آخر: الأخت مرسى محروس تشيد بقرارات الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية الخاصة برفع الحد الأدنى للأجور. ماذا بعد؟ أشادت النائبة مرسى محروس عضو مجلس النواب عن تنسيقية شباب الأحزاب والسياسيين لحزب حماية الوطن ووكيل لجنة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات بدورها على تصريحات السيد الرئيس فيما يخص القرارات التي أعلن عنها برفع الحد الأدنى للأجور، حيث قالت في رأيي إن تهنئة الرئيس للمصريين بالعام الجديد 2022 قد أتمت بأفضل صورة ممكنة. وكما قد نوهت سابقا أننا بدأنا نحصد أولى ثمار نجاح الجمهورية الجديدة، بالإضافة إلى أن قرارات اليوم تجعل المواطنين يرون ملامح هذا الوضع النجاح. وأضافت وقالت عضوة البرلمان: زيادة الأجور والعلاوات دليل على شعور الدولة والجهات السيادية بالمواطنين، مما يعكس الاتجاه الإيجابي لمسار الدولة. كما نوهت محروس أن الدولة أصبحت تقوم بعملية الإنعاش في مؤسساتها بقراراتها التحفيزية، وأكدت على سعادتها بتخصيص ميزانية لتطوير المنظومة التعليمية كاملة، موضحا أن المعلمين هم ركيزة أساسية قادرة على خلق وعي، بالإضافة لأنهم عضو هام ومكمل في خطة بناء الجمهورية المصرية الجديدة. وهذا ما أكدت سابقا في كلمتها في الجلسة العامة أمام وزير التربية والتعليم، كما أوضحت قائلا: إذا استعرضنا جهود الدولة اليوم وقراراتها عن كافة المستويات، سوف نرى أن الدولة تحاول بذل قصارى جهدها في تطبيق أهم المعايير العالمية للتطوير.
وقالت أخيرا أن الرئيس السيسي يعمل كل ما في وسعه من أجل تحقيق الأمان للوطن الجميل. انتهاء التحقيق مع الطبيب المعالج للإعلامي وائل الإبراشي، ونشاهد التفاصيل معا. انتهاء تحقيق مع الطبيب المعالج للإعلامي. انتهت منذ قليل جلسة التحقيق مع الطبيب المعالج للإعلامي الراحل وائل الإبراشي شريف عباس، التي تمت اليوم أمام لجنة التحقيقات بمقر النقابة العامة للأطباء للاستماع إلى أقواله في الاتهامات الموجهة إليه من قبل أسرة الإعلامي وائل الإبراشي بشأن ارتكابه خطأ طبي خلال علاج الراحل. وغادر عباس مبنى النقابة مسرعا ورفض الحديث مع الصحفيين عن كواليس التحقيق والنتائج التي أسفرت عنه. وكان النائب العام المستشار حماد الصاوي أمر السبت الماضي باتخاذ إجراءات التحقيق بواقعة وفاة الإعلامي وائل الإبراشي التي تدهورت حالته الصحية بعد إصابته بفيروس كورونا المستجد. وقالت النيابة العامة في بيان لها إن زوجة المتوفي شكت في عريضة مقدمة للنيابة العامة طبيبا بالتسبب في وفاته إذا أعطاها أقراصا غير متداولة مدعيا فعالتها في علاج فيروس كورونا كوفيد 19، وأقنعه بتناولها وعلاجه بالمنزل، وأنه كان يدخن بشراهة في غرفة نوم المتوفي خلال ملازمته رغم ما لذلك من أثر سلبي. من جهتها أكدت النقابة العامة للأطباء أن تحديد المسؤولية عن الضرر ووجود خطأ طبي من عدمه هو قرار لجنة فنية متخصصة تحت إشراف الجهات المختصة المحول لها والمخول لها قانونا إجراء التحقيقات، مشيرا إلى أن تناول بعض وسائل الإعلام لأحداث طبية واتهام الأطباء وغيرهم وإصدار أحكام مسبوقة بالإدانة هو أمر مخالف للقانون واقتراء أو تغول على السلطة القضائية. خبر آخر: التعليم تصدر خبرا وقف الامتحانات في جميع مدارس الجمهورية اليوم لهذا السبب. ما هذا؟ قررت وزارة التربية والتعليم الفني اعتبارا غد الأربعاء 19 يناير أجازة لطلاب المدارس من امتحانات نصف العام الدراسي العام. وأوضحت وزارة التربية والتعليم أن هذه الأجازة بمناسبة عيد الغطاس المجيد، مشيرا إلى أن ذلك يؤدي احتراما للإخوة المسيحيين. وجدير بالذكر أنه يؤدي طلاب الصف الرابع الابتدائي اليوم الثلاثاء الموافق 18 يناير 2022 امتحان نصف العام في مادة اللغة الإنجليزية، وفي ذلك رابع يوم امتحانات نصف العام للصف الرابع الابتدائي. وقد حددت وزارة التربية والتعليم زمن امتحان اللغة الإنجليزية لتلاميذ الطلاب الصف الرابع الابتدائي بساعة ونصف فقط، مشيرا إلى أن عدد أسئلة امتحان اللغة الإنجليزية لتلاميذ الصف الرابع 15 سؤالا فقط. وأوضحت وزارة التربية والتعليم أنه تم وضع امتحان اللغة الإنجليزية لطلاب الصف الرابع الابتدائي من بنك الأسئلة عن طريق التوجيه، مؤكدا أن الامتحان مختلف من مدرسة لأخرى. وأشارت وزارة التربية والتعليم إلى أن امتحان اللغة الإنجليزية للصف الرابع الابتدائي يشمل أسئلة من جميع الدروس التي تم تدريسها لتلاميذ الصف الرابع الابتدائي منذ بدء العام الدراسي حتى نهاية 2021. وعلى جانب ذلك يذكر أن تعطيل الدراسة والامتحانات في مصر بسبب كورونا أو مايكرون أمر عاد من جديد ليشغل الرأي العام ويثير الجدل على وسائل التواصل الاجتماعي بعد أن انتشرت أنباء مجهولة المصدر تشيع خبر تعطيل الدراسة والامتحانات في المدارس بعد زيادة حالات كورونا ومايكرون بين الطلاب. وفي هذا الإطار لفتت وزارة التربية والتعليم كل ما يقال على السوشيال ميديا بشأن تعطيل الدراسة والامتحانات في مصر بسبب كورونا ومايكرون، حيث قال الدكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم: لا يوجد قرار بتعطيل الدراسة ولا تأجيل الامتحانات ولا تغيير في موعد أجازة منتصف العام. وأضاف وزير التربية والتعليم: نحن نطبق كل الإجراءات الاحترازية بكل دقة في جميع المدارس وفقا لتعليمات وزارة الصحة والسكان للوقاية من فيروس كورونا، وتمنياتنا بالتوفيق والنجاح لكل الطلاب. وكان قد نفى الدكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم كل ما يثار بشأن وجود ارتفاع ملحوظ في أعداد حالات كورونا في المدارس المصرية بشكل استدعى تعطيل الدراسة والامتحانات في مصر. وقال وزير التربية والتعليم: لم نتلقى أي تقارير رسمية تشير إلى ارتفاع حالات كورونا أو أوميكرون في المدارس الحكومية أو الدولية في مصر، وبالتالي لم يصدر أي قرارات بشأن تعطيل الدراسة والامتحانات في مصر بسبب كورونا أو أوميكرون. وأضاف وزير التربية والتعليم: لا توجد إصابات كورونا مؤثرة على العملية الدراسية والامتحانية في المدارس، وتجرى امتحانات نصف العام في جو هادئ وسط إجراءات احترازية لمنع انتشار كورونا. وكانت قد أصدرت وزارة التربية والتعليم الفني تعليمات رسمية لجميع المدارس شددت خلالها على ضرورة الالتزام باتخاذ كافة الإجراءات الاحترازية في جميع مدارس الجمهورية بالتزامن مع بدء انطلاق امتحانات نصف العام للحد من انتشار فيروس كورونا. وقالت وزارة التربية والتعليم أن اتباع الإجراءات الاحترازية لن يقتصر على أول يوم في امتحانات نصف العام فقط، ولكن سيتم اتباع كافة الإجراءات الاحترازية في المدارس طوال فترة إجراءات امتحانات نصف العام، وذلك حفاظا على صحة الطلاب وكافة أعضاء المنظومة التعليمية. وأضافت وزارة التربية والتعليم: تتمثل أبرز الإجراءات الاحترازية التي تم إلزام جميع المدارس بتطبيقها طوال فترة امتحان نصف العام فيما يلي:
تعقيم وتطهير لجان امتحانات نصف العام، منع التجمعات حول مقرات اللجان، ضبط عملية الدخول والخروج من اللجان، الحفاظ على المسافات الأمنية بين الطلاب داخل اللجان، قياس درجة حرارة الطلاب قبل دخول اللجان، ومحسسنا ان احنا في امريكا، وان شاء الله كله كلام هكس في هكس. وشددت وزارة التربية والتعليم الفني على حرص وزارة التربية والتعليم واهتمامها الشديد بالحفاظ على صحة وسلامة الطلاب والمعلمين والقائمين على العملية التعليمية من خطر الإصابة بعدوى فيروس كورونا، والحفاظ على سير العملية الامتحانية دون أزمات أو معوقات. وناشد وزير التربية والتعليم جميع أولياء الأمور والطلاب بعدم الانسياق وراء الشائعات والأخبار التي تنتشر على السوشيال ميديا بشكل غير رسمي، مؤكدا أن الوزارة مسؤولة فقط عما تعلن بنفسها في بيانات رسمية على صفحتها الرسمية على الفيسبوك أو الحساب الرسمي لوزير التربية والتعليم الذي أهدر التعليم. وقال وزير التربية والتعليم أنه ما دامت وزارة الصحة ولجنة إدارة أزمات مجلس الوزراء لم تصدر أي قرارات جديدة تستدعي تعطيل الدراسة والامتحانات في مصر بسبب كورونا أو أوميكرون، سوف تلتزم وزارة التربية والتعليم بالخريطة الزمنية الرسمية لعام 2021-2022 إجراءات عاجلة للمدارس بسبب أوميكرون. وتلقت مدارس محافظة القاهرة أول تعليمات رسمية صريحة بشأن الإجراءات الواجب اتباعها في المدارس لمواجهة متحور كورونا الجديد أوميكرون ودلتا، حيث شددت مديرية التربية والتعليم بالقاهرة في خطاب رسمي للمدارس على ضرورة المتابعة المستمرة للاطمئنان على الطلاب والمعلمين والعاملين في المدارس. كما أكدت مديرية التربية والتعليم بالقاهرة على الإدارات التعليمية بضرورة مخاطبة المدارس بضرورة تمكين الإجراءات الاحترازية للوقاية من متحور كورونا الجديد أوميكرون، حيث وصفت وزارة التربية والتعليم المتحور المقلق. وأوضحت مديرية التربية والتعليم بتمكين كافة الطلاب بجميع المراحل الدراسية من غسل الأيدي بسبب مستمر طوال اليوم الدراسي. كله كلام في كلام. وتم التشديد أيضا على ضرورة مخاطبة المدارس بتقليل التجمعات الكثيرة للطلاب، خاصة التجمعات غير اللازمة داخل المبنى المدرسي، مع التنبيه على الحفاظ على مسافة مناسبة بين الطلاب. كما أكدت مديرية التربية والتعليم بالقاهرة على مخاطبة كافة المدارس بضرورة اتباع العادات الصحية أثناء العطس، استخدام المناديل الورقية، تعطيل الدراسة في قانون مواجهة الأوبئة والجوائح. جدير بالذكر أنه كان تم مؤخرا عن إقرار قانون مواجهة الأوبئة والجوائح الذي يمنح رئيس مجلس الوزراء اتخاذ نحو 25 تدبيرا لمواجهة الأوبئة والجوائح الصحية، حيث نص في مادته الأولى على أنه بعد موافقة مجلس الوزراء حالة تفشي الأوبئة والجوائح الصحية أن يصدر قرارا باتخاذ أي من التدابير اللازمة لمواجهة هذه الأخطار بما يحفظ الصحة والسلامة العامة. ومن أبرز التدابير التي ذكرها قانون مواجهة الأوبئة والجوائح تعطيل الدراسة مدة محددة جزئيا أو كليا بالمدارس والجامعات والمعاهد وغيرها من المؤسسات التعليمية، وأي تجمعات للطلبة بهدف تلقي العلم، واتخاذ ما يلزم من تدبير في شأن امتحانات العام الدراسي، وتعطيل العمل بدور الحضانة. وهذا هو أيضا منقول من صدى البلد. خبر آخر وهو من الأخبار الجميلة والتي تحفز المصريين دائما على قراءتها، إنه اليوم يوم عيد الغطاس، عيد الغطاس المجيد، وهو عيد للإخوة المسيحيين، هو يسمى عيد الظهور الإلهي، حيث ظهر فيه الآب في كلامه هذا هو ابن الحبيب الذي به سررت، وأقنوم الابن الذي تعمد من يوحنا المعمدان، وأقنوم الروح القدس الذي ظهر في هيئة حمامة على كتف السيد المسيح. كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين، ويا رب دايما مصر تكون بخير وبصحة وبسلام. ونفس الكلام اللي احنا سمعناه عن التعليم وعن المدارس يتحقق بالفعل، ما يبقاش كلام كله عبارة عن منشطات وكلام جرايد، وما يبقاش فيه حاجات فعلية. طلابنا محتاجين فعلا تعليم حقيقي، محتاجين فعلا دراسة حقيقية، محتاجين فعلا ان احنا نتعلم تعليم حقيقي وليس تعليم وهمي، ما يبقاش كله كلام في كلام. الولاد بيروحوا المدارس كأنهم راحوا وزي ما رجعوا. ما ينفعش يبقى هو نقول ان احنا هنعلم تعليم وهيكون بالنسبة لطلاب الثانوية العامة بالتابلت، ويفاجئوا بعد كده قبليها بيومين، قبل الامتحان بيومين، يتقال لهم لا انتوا هتمتحنوا يدوي. بلاش التشتيت ارجوك، انت كده خلاص ما بقاش في اي نوع من المصداقية. وانا عن نفسي مش عارف ليه الرئيس ساكت عنك لحد دلوقتي ليه،
انت ما قمتش باي نوع من تطوير التعليم نهائيا. انت يعني للاسف الشديد قمت بافساد التعليم نهائيا. لا تعليم في مصر حتى الان، والكل بيتكلم بيقول مدرسين او اولياء امور. يعني ربنا يعينك ويعيننا، ويا رب يعمل الصالح دايما لمصر. النهارده طقس اليوم شديد البرودة وأمطار ورياح وتحذير الأرصاد. الأرصاد بتحذر النهارده من الجو، واحنا عارفين طبعا ان كل سنة من عيد الغطاس لازم بتبقى في أمطار غزيرة والنيل بيتملي، وبيبقى حاجة سعيدة جدا جدا. لأن كمان احنا زي ما احنا عارفين ان الأمطار بتبقى مفيدة للزروع، وبتبقى مفيدة في النباتات، وبتبقى مفيدة لكل حاجة. مصر دايما يعني هبة النيل، والنيل هبة مصر. فالنيل دوت هو المصدر الرئيسي لشرب المصريين، وربنا عمره ما ساب المصريين، وقال مبارك شعب مصر. ويتوقع خبراء هيئة الأرصاد الجوية أن يسود اليوم الأربعاء طقس بارد نهارا على القاهرة الكبرى والوجه البحري والسواحل الشمالية وشمال الصعيد، ومعتدل على جنوب سيناء، مائل للبرودة على جنوب الصعيد، شديد البرودة ليلا على الأنحاء كافة، يصل لحد الصقيع على وسط سيناء وشمال الصعيد. وبالنسبة للظواهر الجوية فمن المتوقع سقوط أمطار خفيفة إلى متوسطة على مناطق السواحل الشمالية والوجه البحري على فترات متقطعة، كما من المتوقع سقوط أمطار خفيفة على مناطق من القاهرة الكبرى على فترات أيضا متقطعة. وتنشط رياح على القاهرة الكبرى والوجه البحري والسواحل الشمالية وجنوب سيناء وشمال الصعيد على فترات أيضا متقطعة، فيما تضطرب الملاحة البحرية على البحر المتوسط، وتتراوح سرعات الرياح ما بين 60 و 70 كيلو متر في الساعة. وبالنسبة لحالة البحر المتوسط تكون مضطربة جدا، وارتفاع الموج يصل إلى 3 وإلى 5 متر، والرياح السطحية شمالية غربية. أما حالة البحر الأحمر تكون معتدلة، وارتفاع الموج يكون من 1.5 متر إلى 2 متر وربع، والرياح السطحية شمالية غريبة. وفيما يلي بيان بدرجات الحرارة المتوقعة اليوم على محافظات ومدن مصر: القاهرة 15 و7، الإسكندرية 15 و10، وادي النطرون 14 9، طنطا 15 9، شبين الكوم 15 7، دمنهور 14 8، بلطيم 16 9، مطروح 15 9، السلوم 14 9، سيوة 15 3، بورسعيد 16 9، دمياط 15 9، الزقازيق 16 7، المنصورة 15 7، إسماعيلية 17 8، السويس 17 7، العريش 17 9، رفح 16 9، راس سدر 16 8، نخل 11 1، نويبع 18 10، طابة 13 10، كاترين 6 0، الطور 17 9، شرم الشيخ 19 12، الغردقة 20 12، مرسى علم 18 12، الفيوم 16 3، بني سويف 16 3، المنيا 16 4، اسيوط 17 4، سوهاج 17 5، قنا 17 5، الأقصر 17 7، أسوان 17 7، إدفو 18 7، أبو سمبل 17 7. يعني ربنا يسترها ويجعل مصر دايما مليئة بالخير وحاجات يعني رهيبة جدا جدا، وربنا يسترها على مصر الكبيرة، مصر الجميلة، مصر الحلوة اللي شعبها، الشعب المصري الكريم، الشعب المصري اللي ربنا دايما بيديله كل ما هو شيء جميل وشيء حلو. طبعا النهاردة من ضمن الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها وهو عيد الغطاس المجيد، وهو للإخوة المسيحيين، وزي ما اتكلمنا وقلنا بيحتفلوا بيه وبياكلوا فيه قلقاس وبياكلوا فيه قصب. ليه بياكلوا قلقاس؟ القلقاس ده بيبقى فيه مادة زلالية كده، بتبقى المادة دي سامة، فالمادة دي لما بتتحط القلقاسة جوه المية، المادة السامة دي بتتحول إلى مادة نافعة للبني آدم، تتحول من سامة نافعة. كذلك الإنسان لما بيتعمد بيدفن مع الخطايا بتاعته ويتحول إلى إنسان جديد. هنا يوحنا المعمدان عمد الناس بالتوبة، وطبعا زي ما احنا عارفين أبونا إبراهام نبيه يظهر له السيد المسيح ويعطيهم هذه ال10 وصايا يوصلهم للعالم. أبونا إبراهام نبيه هو راعي كنيسة العذراء مريم في دير البرشا في عام 2000. ظهر له السيد المسيح وقال له إنه يحب ويعطاه 10 وصايا حتى يوصلهم للشعب، وال10 وصايا هما:
كل الشعب يا أبونا لا تنشغلوا بمحبة العالم أكثر من محبتي، ولماذا لا تفكرون في محبتي بل تفكرون في حصولكم على محبة الناس؟ كلهم أنا معكم، أنا أحبكم، لا تخافوا من أحد. كل رجال الدين لا تتكلوا على رتبكم، فإن الرتب لا تتكل على الرتبة، يعني في أن الرتب في الأرض لتنظيم الكنيسة، أما في ملكوت نظام آخر. سهلوا الطريق لدخول الناس إلى الملكوت، وبسطوا وصايا للشعب، وشجعوا الناس على حفظ وصاياي لأنها ليست ثقيلة وحملي خفيف. كلهم لا تهتموا بالحرب وتتركوا الروح والجوهر. كلهم أنا طالب الطهارة والمحبة والرحمة. كل ناس يعيشوا بالعالم طاهرين ويعيشوا محبين، يعيشوا رحماء. كلهم هناك أشياء كثيرة لا تظنوا أنكم تشاهدون عليها حسابا، سوف أعطيكم عليها حسابا وإجراء وإكليلا في يوم الدين، وأنا لا أضيع أجر أحد. كلهم إن أقل شيء يعملوه أو يقدموه في الأرض أنا أكتبه لهم في سفر الحياة. كلمهم عن الطهارة والمحبة والرحمة، وهذا إن كان كلام صادق أو غير صادق لا نعلم، إن كان هذا الكلام حقيقي أو غير حقيقي. أحبائي وأعزائي، كل سنة وأنتم طيبين، وربنا يجعلها سنة حلوة وسعيدة عليكم يا رب. دايما تكونوا بألف خير وسعادة. سامحوني إن طولت عليكم، وأنا بشكر كل جمهوري ومشتركيني اللي أنا خدمهم وبحبهم، وآسف إن كنت كلامي كتير معاكم، لكن أنا من كتر حبي ليكم نفسي أتكلم معاكم طول الوقت. سلام الرب يا جميعكم. لا تنسوا اشتراككم قناة الملكة والأمير. مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. سلام الرب يكون معكم أمين. الحقيقة النهاردة هنتكلم الكلمات الأخيرة لأبونا مكاري يونان داخل المستشفى والإنعاش. ماذا كانت الكلمات الأخيرة لكل شعب الكنيسة ولكل محبيه؟ ما هي الجملة الأخيرة التي كان يقولها أبونا مكاري يونان؟ يحكينا لنا على القس سامح موريس راعي كنيسة قصر الدبارة. ماذا قال القس سامح موريس عن وصف أبونا مكاري يونان بالنسبة لهم؟ أبونا مكاري يونان أب روحي لملايين من الناس، ومثل حقيقي لرجل حب المسيح من كل قلبه، وحب كنيسته الأرثوذكسية بصدق وإخلاص. سامح موريس ناعيا القس مكاري يونان: لا توجد كلمات أودع بها هذا البطل العظيم. نعى القس سامح موريس راعي الكنيسة الإنجيلية بقصر الدبارة القس مكاري يونان كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى بالأزبكية، والذي توفى متأثرا بإصابته بفيروس كورونا. ماذا حدث فجأة لأبونا مكاري يونان بعد ما كان كويس في غرفة الإنعاش؟ وما هي الكلمة التي أكثر من مرة هي كلمة المحبة؟ وقال القس سامح موريس في نعيه، والذي نشر على صفحته الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: لا توجد عندي الآن كلمات أودع بها هذا البطل العظيم أبونا مكاري يونان، لكن عندي دموع غزيرة. ولد هذا الأب المتنيح في 1 مارس سنة 1934، واترشم كاهن بيد مثلث الرحمات الأنبا ميخائيل مطران أسيوط السابق في 18 يوليو سنة 76، واتنقل للخدمة بالقاهرة حيث خدم في الكنيسة المرقسية بالأزبكية. وقداس جنازة أبونا مكاري يونان كان صعب وشديد جدا للغاية من بكاء محبيه والحزن عليهم. القس سامح موريس: نياحة أبونا مكاري يونان وعظات أبونا مكاري يونان، وفريق منتظر الرب للمسرح المسيحي قداس الإلهي بحضور جسمان القس مكاري يونان كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى بالأزبكية من الكنيسة المرقسية الكبرى بالأزبكية. يرأس الصلاة نيافة الأنبا رفائيل الأسقف العام بقطاع كنائس وسط القاهرة. وأعلن القمص موسى إبراهيم المتحدث الرسمي للكنيسة القبطية الأرثوذكسية وفاة القس مكاري يونان كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى بالأزبكية القاهرة. وكانت تصوني سونا زوجة القمص مكاري يونان توفيت صباح الجمعة الماضية، وهو يوم عيد ميلاد السيد المسيح، متأثرا بإصابتها بفيروس كورونا. ونشرت الأسرة عبر الصفحة الرسمية للقمص مكاري يونان على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: شكر لكل من تقدم بالعزاء في رحيل زوجة القمص مكاري يونان،
وكانت أسرة القمص مكاري يونان تطلب الصلاة من أجل أن يتم شفاء أبونا مكاري من فيروس كورونا. الحقيقة النبأ اللي أحزن كل مسيحي العالم عقب نياحة أبونا مكاري يونان، هذا الرجل العظيم، هذا الشخصية الجميلة التي كان هناك أقاويل بأن عظاته كانت بروستانتينية أو هناك له لديه بعض الأفكار البروستانت. وتوفى هذا القمص العظيم كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى في القاهرة، وذلك بعد إصابته بفيروس كورونا. وكانت تصوني سونا زوجة هذا القمص مكاري يونان الشخص العظيم التي توفت صباح الجمعة متأثرة بإصابتها بفيروس كورونا. الأمور تحتاج إلى توضيح. هل أبونا مكاري يونان كانت لديه أفكار بروتستانتية أو أفكار إنجيلية؟ وهل لعله كان يحضر بأنه في الكنائس الإنجيلية وكان يعظ الشعب، وكان لديه أفكار بأن جميع الكنائس هي بيت الرب، وكان يشجع بعض الشباب للحضور في الكنائس الإنجيلية يعني إنهم يحضروا، وإن كله بيقول كلام ربنا وكله بيت ربنا. الحقيقة الكلام ده أنا ما عنديش عنه أي مصداقية إن كان الكلام ده حقيقي أو غير حقيقي، ولكن لما قربت من بعض الخدام الكبار من الكنيسة الأرثوذكسية فعرفت إن البابا شنودة كان على علاقة غير جيدة مع الأنبا مكاري يونان، كما كانت علاقته أيضا غير جيدة مع الأب متى المسكين. وكان يقال أنه في بادئ حياة القمص مكاري يونان له بعض الأفكار البروتستانتينية، وتم وقفه وتحويله للتحقيقات، وبعد ذلك وعد بأن يكون كل أفكاره وكل عظاته تختص بالعقيدة الأرثوذكسية. ولكن من خلال عظات الأب مكاري يونان هو كان دائما يبشر بالسيد المسيح، وكان يقيم الأرواح النجسة ويقلعها من داخل الإنسان. الشخص اللي كان بيه روح نجسة كان بيصلي عليه ويخرج هذا الروح النجس، وكانت له قوة وقدرة. ولكن هناك كان بعض الأفكار اللي كان بيقولها برضو ويحكي عن معجزاته باستمرار، وأنا معرفش إن كنا مع ذلك أو ضد. وكان دايما بيقول إنك تحط كوباية مية قدام التلفزيون في وقت عظاته والمية دي تشفي وتعمل معجزات. برضو أنا ما أقدرش، لأن الله قادر على كل شيء، الله يفوق كل العقول. أما المصداقية من هذا الكلام برضو هسيب الرأي ده ليكم انتوا كجمهور، وتقولوا في تعليقاتكم هل فعلا المية دي كانت بتشفي، وهل الأب مكاري يونان، أنا على علم شديد جدا جدا انه كان يفعل معجزات كثيرة، وكان يخرج الأرواح النجسة من البشر، وكان يشفي المرضى، وكان يقيم العواجز ويعالج ويشفي المشلولين. طبعا إن كان الرب معنا فمن علينا، فده يدل على أن الرب يسوع كان معه. ولكن لماذا الكنيسة الأرثوذكسية كانت لا تحب الأنبا مكاري يونان؟ هل لأن هناك كانت علاقات سيئة بينه وبين البابا شنودة؟ ولماذا كان البابا شنودة لا يحبه وكانت هناك علاقات غير جيدة؟ كل ده لازم ندرسه ونتكلم فيه سوا مع بعضينا، واللي عنده معلومة يقولها ما يبخلش عنها. جايز تكون أنا معلوماتي تكون غير دقيقة أو غير متوسعة، لكن لا مانع إن أنا لست واعظ، ولكن أنا كشخص مثلكم
وعايزين نبحث ونوجد الحقيقة. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ويا رب دايما تكونوا بخير وبسعادة، وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الغطاس المجيد، وهو اليوم الذي ظهر فيه الثالوث الأقدس. الآب قال هذا هو ابن الحبيب الذي به سررت. الروح القدس ظهر على هيئة حمامة على كتف الرب يسوع، وأكنوم الابن الكلمة السيد المسيح الذي تعمد من يوحنا المعمدان. شكرا لمحبتكم، وإن شاء الله تاكلوا قلقاس جميل كده حلو وقصب، وتكونوا في أسعد وأحسن حال، وربنا يباركنا كلنا كمسيحيين ومسلمين، ويجعل مصر دايما في سعادة وهناء.